كاملة، العركه كاملة، العركه كاملة. الشباب ما مشترك بقناه العنيف خليه يشترك. برنامج صابونه، بدات العركه، عركة فرانكو وابو جيجو ويوسف لاز وعبود بن الدورة وزينب بنت الديوانيه، كلهم طبوا سوا بالعركه. خلينا نشوف الوضع شنو. اي الله، هذا نايم، ما شنو الوضع. اي. تتصل بجهة امنية الساعة 43 وعلى بث مباشر وتطلع صوت ضابط بالبث، هل يا ترى الامن الوطني يدري؟ زائدا جهة امنية سهرانة الليل. تطلع معلومة امنية انت؟ اذا قاعد بتوت. زائدا. شلون عندك؟ اوقف اوقف، مو اثنين اثنين، واحد واحد يحكي، مو واحد يرفع يدك. بس نحكم على فرانكو شنو ولا هي على كيف، خلينا نفتهم. ان الامن الوطني سهران الليالي. الامن الوطني سهران الليالي، وتعال يا فرانكو العب ماي، اويلي يا فرانكو يا حزين. الامن الوطني سهران الليالي. ايه. انا قمت عليك دعوه بعد انت. إيه، قمت عليه دعوه، شو يسوي؟ خش لين خشمه كبير مثلا، لو سنونه فارقه يسوي له تكبيس، مو تكبيس، شو اسمها؟ روح حط لك محامي. إيه. روح حط لك محامي. يوسف زوك فارقه، حط تقويم، تقويم، يسوي لك تقويم، تسوي له تقويم، ايه. تتعلم ما تغلط على الناس بالكلام. اخاف منك. حتى ما تتجاوز. شو وين قاعد؟ على كيفكم، ايش بيكم قاعد حمام مال نسوان؟ كلكم تحجون ثلاثتكم، واحد واحد، واحد واحد، خلينا نفتهم. كلكم تحجون، كلكم سووا هيك عباك freestyle battle، بس شغلكم لحن مال old school ويطب امنه وتوباك بنصهم هذا، وتجي انا بالديوانيه تدق دمام، طونا فكه يطالعين سحور، كلكم تصيحون سوا. خلينا نفتهم، ما جاي يفتهم. ذاك مسوي دعوه امن وطني، هذا يقول ليش تطلع صوت الضابط، هذاك نايم يلعب خشمه. حسن صشمه شنو فيلمه؟ حاطط هيدفونات، انت مراسل؟ ايش بيك حسن صشمه؟ شنو على راسك؟ ايش بيك انت؟ وحتى شنو تتأدب. حسن صشمه انت شابكهم، انا من شفت خاتل عرفتك انت شابكهم، انت المسؤول يا حسن صشمه، واليوم يلعبك بالبلبول ورب الكعبة، اصبر لي. والنعم من اهلك والنعم من عشيرتك أنا لا والنعم من أخاف اخوتك ولا الكبار أستحي والنعم من وأطق بالعافية والدك، بالنعال. ولكن انت أطق بالعافية اخلاقك وأطق بالنعال. مسيئه للاخرين. اوه لا، قوية منك هاي، يعطيك حكي ويطق بالنعال، okay يلا. تكذب بالكلام، فاقول لك اياها من الاخير، والله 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 ما راح اتنازل، والله ما راح اتنازل الا ايش تروح تقول للامن الوطني؟ والله تشتكي عليهم، شو تقول لهم؟ تقول لهم حششوا عليه لما ما ياكل يمي بالمطعم، تقول لهم غلطوا عليه بالبث المباشر، اي ادري مثلا شنو هذا، احتار الامن الوطني، هسه تورطوا وسووا محتوى هابط، قاموا يا ولي احكي، قال تشتكي عليك الامن الوطني، عمي احنا عندنا قضايا كبيرة خلينا نهتم بيها، مو اهتمنا باليوسف لازم بمطعم فرانكو وبتفله ام اللول، ايش بيكم انتم زعاطيط؟ رحمه لوالديكم، مشاكلكم حلوا هذا. لان شغلات لا تسوون اشغال للدولة بسوالف ما جال وما زعاطيط. وتحسن صدق بيك حاط ايدك بخشمك، وهذا جاي يسوي، جاي يلطم، شنو ضربك بوكس فرانكو من الشاشة ابو تشيتشو؟ حاط شنو حاط ليك هذا هيك؟ وهذا ايش بيه هذا، شو اسمه هذا؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ما تقول ايش بيك؟ ايش بيك؟ شو تحس؟ حسن صشمه. شنو صشمه؟ هذا كان مصلح مال بسكلات بزرعه خطيه، يحب الصشم. خشمه جنة صشمه. اسجنكم اثنينكم مثل ما بذفتوا بالكلام وحاولتوا قطع كله اسجنكم، وهاي لازم تشارك. يسجنهم يعني دقيقة، يعني شنو مثلا، شنو تسجنهم؟ دقيقة دقيقة دقيقة، اوقف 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 حبيبي، شنو تسجنهم يعني؟ يعني انت هيك عندك ظهر كبير يا فرانكو تهدد العالم بسجن، يعني مثلا شنو انت اي واحد يغلط عليك السجنه؟ ما لك هاي الصلاحية يا حبيبي، ما لك هاي الصلاحية، يعني okay هسه هو صح تجاوز عليك، تقدر تحلوها بالتي احسن، يعني تتفاهمون انت، تروحون بالخاص تحجون وكذا. ليش هاي الدراما؟ ممكن افهم ليش هاي الدراما؟ ليش هاي الدراما؟ واحد يفهمني من عندكم. للامن الوطني. إيه. وانت شوف الامن الوطني شلون راح يجي يشيلك من حضن امك. okay من حضن امه عجول من وطني، يلا. روح فوق دعوتك. وينك؟ اوقف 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 فرانكو، فرانكو. تتصل بجهة امنية الساعة 43 وعلى بث مباشر وتطلع صوت ضابط بالبث. okay. هل يا ترى الامن الوطني يدري؟ زائدا جهة امنية سهرانة الليل. تطلع معلومة امنية انت؟ اذا قاعد بتوت. زائدا. شلون الامن الوطني؟ عندنا الامن الوطني سهران الليالي. انا اقول لك كلمة. الامن الوطني سهران الليالي. صح. انا قمت عليك دعوه بعد. الامن الوطني سهران الليالي، وتعالي يا فرانكو خل اشوفك حالي وانت تدرياني شنو الجرالي، وهذول جاي يكتبون كتابه صينية بالبث، تعالوا كلكم لعبوا بمالي وخل اشوفكم الحالي وجدا غالي. الغالي ولعب الغالي على الغالي. يا فرانكو ماذا فعلوا بك اثنين مزعطه يسووا بك انت وجايب يا فرانكو؟ ايش قد كبير عليك، قد كبير حسن صشمه من الشمت قاعد شبكهم بيناتهم وقاعد يطقطق عليهم. ولك والله واو حسن صشمه انت ولا لك كأنك ما اعرف عتوي عتوي احسه عتوي بس ياكل ناكله ياكل كل شيء ياكلهم ثلاثة شلون مخنزر عليهم بابا شلون مخنزر عليهم. قال لك والله ذول خوش اشويهم اكلهم كلهم ذولا. معكم ميم كونسل والله العظيم. هاي الحلوة هاي مني؟ هاي مشمشه مشمشه جاب ابو علي رابر جاي يكتب اغنية، جاي يالف يعني حاط هيدفونات جاي يسمع ال freestyle مال توباك الاخير واللحن مال امينيم، يقول له شو اسوي؟ اسوي اغنية على لحن مال امينيم لو على الاغنية مال توباك؟ انت مشيتي وتعالي سمعيني وفهميني وانا اقول لك شوفي عيني، تعالي لعبي لي مالتي وخلينا نلعب سوا عندنا طوبة يومية بالشارع، وانت ليش عفتيني يا حياتي؟ هذا ابو علي رابر اغاني جدا قوية وجميلة يعني. فرانكو خلصتها تحكي كله بالامن الوطني 24 ساعة. يعني شنو السالفة؟ ما تدري شو موضوعك انت يعني انت هاو اللي يحكي عليك. تعال ليش مذاك اللي المطعم؟ الو الامن الوطني هذا ما ياكل عنده المطعم. الو الامن الوطني هذا ما اعطاني like. عندنا الامن الوطني هذا ما دز لي اسد، دز لي طيارتين. يعني شنو الامن الوطني انت فرانكو؟ هذا حكي كله امن وطني صديق كذب. طفيت لو ربك يجي ما تشتغل، طفيت باكر ما سفينة التايتانيك تضرب ولا تطلع نجي. قدمت عليهم أنا دعوه. هواية أحبك. طبعا أنا ما أقدر أنام إذا مو على صوتك طبعا. معكم ميم كونسل والله رحت العظيم. انا بالامن شنو؟ الوطني في مدينة الموصل ان شاء الله عندي موعد الاحد. باتي قدمت عليهم أنا دعوه. هواية أحبك. هاي شنو؟ بيحب منو هذا؟ طبعا أنا ما أقدر أنام إذا مو على صوتك طبعا. الله. معكم ميم كونسل. شو يعطيني؟ جيب لي فرانكو. طين إيه. تليفون، طين تليفون حسن. فرانكو اتصل عليه بالواتساب. ابو يلا، تيجي احنا صعدة، متفقين صعدة، حضر. حتى صعدة. شوي نوقف بثوث. يلا. إيه. يلا جيبه. صعده؟ فرانكو اتصل عليه حجي. يعني شلون على الصعده؟ وين حسن ستة؟ صجمة انت كبير. لا تصير محامي حسن ترى كرهك. اي لا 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 تحكم. يوسف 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 يوسف. لا هاي لا صح تصير محامي. صح والله صح انا والله شفت الفيديو صراحة. صح. بس شنو السبب طلع من يمه؟ ليش حكى طلع من علينا؟ يمكم شنو؟ بس انا انا مو افتهم. يمي. ليش حكى علينا؟ بابا ليش إيه حكى شنو علينا؟ طالع من يمكم غير افتهم؟ انا إحنا مو ما طالع. يمي. اتصل عليه اتصل عليه استاذ فرانك. هاي اللي خابرت قالت الو حبيبي هاي صفا محمد زين هم ليش هسه اختلفوا على حسن الصجمه؟ والله اسمك عندها صدق. عليه طول مجال. الطومه مجال يا معودين فاصوليا راح تطلع من خشمه. الطومه جا خليه يحكي ولا شو شنو دلالة هذا السؤال مال الدلالة هذا ابو شو خشمه كله شو يحكي على كيف اصبر. استاذ فرانكو يسمعونك. استاذ فرانكو شنو ابو الوطنية هو لو ابو الاحياء؟ شنو استاذ فرانكو ايش بيك؟ شلونك حبيبي استاذ فرانكو؟ ايه. الله يعزك يا حبيبي تامر. هذول الاثنين هذاك اليوم طالعين ويا واحد من المانيا تافه مع احتراماتي للسامع. اي. هذا يظل يغلط يفشر على اعراض العالم. حلو. يصير ما يصير تطلعون وياه. يا هو أوكي. جايبين طاري وغالطين عليه وعلى باب رزقي. okay تافه قصده على مقداد مو طالع من مقداد. زين انت فرانكو شنو النفاق هذا اللي عندك؟ انت ذاك يوم مو صاعد بالبسطيه مال صفاء والله اسوي بك والله فصخك من فوق دي جو ما خلى شيء ما يغلط عليك وانت قاعد تضحك وصاعد له البسطيه وصفاء يضحك يقيمه فرانكو يقيمك من هو شو اسمه هذا علوك يقيمك وذاك الثاني ابو تينه وحسن رقيه قاعد يقيموك يضحكون عليك. يعني انت اجيت على ابو تشيتشا ويوسف لاز لين قاعدين بالعراق يعني تهدد بهم يا فرانكو؟ ليش ما طلعت هاي عضلاتك على وضاح؟ يا وضاح ايش قد غلط عليك ذاك يوم؟ حكاية واحدة ما حكيت، حكاية واحدة ما حكيت. خاف على زال خاف ينحضر اسبوع خليه يجي يغلط علي يعني افتح بيه freestyle لو قاعد بنص الامن الوطني افشر عليه. زين انت شنو انت؟ شو قدرتك على ذول المساكين؟ هو خطيات با يوسف لازم السقف مالته سندويش ما ادري شينكو خليه يسترزقون العالم. ايش بيك انت؟ حاط قوره وقورهم بخابره امن وطني وهذا بس يدي يطفيهم طشوا ويعشوهم بعد عادي طشوا الله يوفقهم حبيبي. انت صير انسان موهوب سوي لك فد جو حلو سوي لك كذا العالم ما تحبك تلحقك يعني. هسه انا صار لي من 2018 حتى هسه مشتغل ما طافي والجمهور كذا يركض وراي ليش؟ انا عندي جو عندي واز. انت قاعد تفتح لي بيت قاعد الطماطم نرجيله رجعت بك قاعد تكسرها جايب لك واحدة حاتم من الديسكو موقفه شمعة بلا هذا ما جسم هذا الشيء يا حبيبي ما يجي هذا ما يصير شيء يعني. انا انسان احكي الحق يا فرانكو انت صاحب هذا وضح لكم بليش بيك ليش ما حكيت يا انت صاعدين تشعلك بي. انت شعلك بيوسف لاز وابو تشيتشو دا صاعدين ويا واحد تافه على حسب كلامك، على ما قدرت تحكي انت شعلك بيهم شنو؟ انت الوصي مالتهم ابوهم لو جدهم السابع عشر وطلعت من قبره تقدر تضبط عليهم، شعلك انت بيهم؟ يصعدون ويا اي واحد يقدرون يصعدون، مو انت تحاسبهم حبيبي، مو انت تحاسبهم. انتم بعدكم الله وفقكم، مع العلم بنفس اليوم جاني مدير اعمالي ساله تعرفه. اي مدير اعمالك يعرف. مدير اعمالك ايش عندك؟ خليه يكمل ابو تشيتشو، اعطينا مجال، اعطينا مجال، اعطينا مجال، خليه يكمل بس دقيقة دقيقة جاي دا يحكي الرجال، لا تقاطعه. فوق راسك دا يحكي الرجال. استاذ فرانكو وجت وجت استاذ فرانكو، ذولي ضايجين من النجومية اللي عندك. ليش حسستني كرم الساعة؟ لك لك انت حسن صجمه، لك ورب العزة هذا حسن صجمه، لك هذا كارثة، هذا دعبول، هذا شايف الكعبول، هذا يذب له قنابل ضايجين من النجوم. لك انت والله العظيم كارثة هذا. مع النجومية. جاي يحكي استاذ فرانكو. ويلي يابا ام اللون تسوي برو علي حسين، بس دقيقة. يلا يلا خليك يلا استاذ فرانكو احكي حبيبي. ويلي يابا. اي تحملنا احنا صغار شباب. ايوه اي صح صح، تحملهم تحملهم مثل ما تحملت ام الدول. ايش قال؟ يا خرب. شنو نوز صبر. لا ما قبل صراحة. لا تجي علينا. اوه شي. بس استاذ فرانكو عيد كلامك، ترى كل شيء ما نسمع. عيد ما نسمع كل شيء. اثنين خمسة يحجون سوا، شلون نسمع؟ استاذ فرانكو عم ذكر الامن الوطني كلب بامي. استاذ فرانكو الامن الوطني بحالك المخربط. زين الامن الوطني، الامن الوطني يقعدون شو يقبل واحد يحكي علينا مرتين. استاذ فرانكو، استاذ فرانكو شو تقول لهم وياكم فرانكو المشهور كسروا المطعم على راسي لو مرة سويت ام اللون والبيبان القزاز. استاذ فرانكو حبيبي لك دولة ملالي دول. لا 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 والبطالة والبطالة. على كيفكم على كيفكم على كيفكم على كيفكم. يقدر يروح لهم فرانكو يقول لهم انا عندي محتوى جديد جاي اكسر شيش مال نراقيل حتى يصعد فيديو اكسبلور وجاي اوقف حاتات عادي ماكو مشكلة. شو بالخشب اكو واحد ينكتل بالخشب. شو ينكتب بالخشب؟ شو هذا منو نقار الخشب هذا ينكتب بالخشب؟ منو ينكتب بالخشب؟ منو هذا؟ طيب تليفون منو؟ تليفون حسن. طيب اتصل عليه بالواتساب. هاي شنو ماصص هاي معود شنو شكو ايش بيكم؟ شو ذا قاموا يتماصصون ذولا؟ من ذولا؟ هاي منو هاي؟ منو هذا؟ راح يتماصصون ذولا لو شنو فيهم؟ هاي منو؟ زيكو، هاي زيكو جاي يباوع. هذا ايوش بس تامر حسني سواه يصعد براس مرة. لا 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 يا معود على كيفك، مو لهالدرجة خطيه زيكو. اليوم فقير اشتغلتوا شنو السالفة؟ هو زيكو اخر واحد صعد ببنيه، ايش بيك؟ القبل 1000 واحد صعدوا براس بنات، مشاهير على مستوى الوطن العربي صعدوا براس بنات، ليش ما تحجون زرعتوا على زيكو خطيه مسكين؟ لا لا هذا شوف هسه انا صرت راح تصير ضدكم، هسه راح تختلف عليكم يوسف لازم وابو تشيشو. ما تجون على شو اسمه هذا زيكو، زيكو خطيه ولد فقير قسما بذات الله. 1000 واحد قبله طش بنسوان، حسب شنو طش؟ طش بمحتوى كوميدي ويعني بنذا طش مثلا وجاب لك رحمه وهسه راح يجيب لك وحده جديدة اسمها كوبرا مثلا يعني سؤال ميكس طش بضحى وضحى طشت بميكس، وبيسان اسماعيل طشت بفادي يونس، فادي يونس طش بيونس هذا عبد علي لاعب الشرطة وكذا طشت بواحد بنسوان جاي يطشون. اجت على زيكو، زيكو اخر واحد ترى جرب هذا الترند صراحة نحكي اخر واحد. في صافي؟ صافي يبكي يبكي. اي والله سودة علي يا حبيبنا ياتي جوعانات. شنو زين اقول لك هو اسمعني اذا يبكي ليش فرحان؟ غيرت واسو خطيه بس صدق هو صافي ليش قاعد يبكي؟ مشغل اغنية مال باب الحارة. والله انا عفتوني، انا ليش عفتوني وانا صافي ليش تبكي؟ هذا الشيء اللي سويته تعرف شو قاعد تبكي انت؟ لك انا مخلد العراقي لك سنتين انسجن، تعرف شنو سنتين؟ سنتين بالغربة، هي الغربة واحدة العالم تبكي من عندها سنتين وبالسجن مال الغربة و18 شد اخذوا من عندي ها عيني، وشفت نجوم الظهر وسحبوا اقامتي ورجعوني للعصر الحجري وحساباتي مخليهن يم الادمنيه كل حساب بيه مليون قاموا بهن وانا بالسجن، وامي ماتت وانا بالسجن طلعت وكل هاي الضيم مال الدنيا وطلعت كل شيء ما عندي ها. واول ما فتحت ما عندي كل شيء حتى حساباتي ما بيوقف، فتحت حساب قصبت لي واحد واضحك يعني ضارب الدنيا بالقندره. انت على مود تصميمين ثلاثة تطلع تبكي يا صافي؟ شو الحكي هذا مالتك؟ هاي شلون لازم تصير قوي بابا، لازم تصير قوي. تخلي قاعد يضحكون عليك، شوف شلون؟ قاعد يضحكون عليك اكبر بابا، يضحكون عليك. ها تستاهل حتى فاطمة. صفاتي جعانات. ليش يبكي؟ بس قولوا له ليش يبكي؟ هو بعد قام بعده يحكي. واحد نسيواني ولعبت حتى نفسي من عندك ومن اللي عندك شكول زفرة مثلك. هاي شنو؟ لا شنو؟ واحد مسيواني ولعبت حتى نفسي من عندك ومن اللي عندك شكول زفرة مثلك. هاي شنو؟ ماكو غيرك. يلا واحترموا نفسك. والله شكول زفرة والعباس ابو فاضل. لا سدي بوزك واحترمي وتعلم احكي، لا اجي اضربك على حلقك، فهمت ولا لا؟ سدي بوزك حضرتها بعير تقول اي مو دول تعرفيهم. من يضربني على حلقي؟ انا ضربك، انا ضربك، انا ضربك حبيبتي، انا ضربك، ما حد ما يضربك، انا ضرب اضربك واضرب 10 مثلك، زين، واخلي فرانكا يباع قبالك وانا اضرب بيك بكيفي، وانا شاب ومن حقي اي شيء يتحرك اضربه. لا تعلين صوتك بوجهي. كل الزفرة. لا تعلين بوجهي، عود لا تعلين صوتك قدامي، تعلي صوته بوجه، لا تعلين صوتك بوجهه، علي صوته بظهره، يعني وراي شو علي صوتك، يعني ما يصير تعلين صوتك بوجهه خاف يعني خطيه، يعني بشرته شوية تعبت فرانكا ما يصير. الشكول ده سدي بوزك واسكتي، تصعد وياهن اللي مثلك، اللي مثلك والله والنعم منهم. اقف اشياء حبيبتي ام اللول، ستي بزي، بس خليني اوصلك رسالة بيد الحراس، هاي الرسالة بيد الحراس وصلوها. اقف اشياء اسمه واتساب، يعني قبل ما هذا على الواتساب روحوا حلوا مشاكلكم، مو لاعبين جولة وتحدي ويلا بعد ورده وتصيحون وجاي تعاتبون انتم احباء يعني. شو حلوات والله تغارين منهم، والله تغارين منهم، والله تغارين مني، انا احلى منك. من عندك تغارين، تغارين لي انا احلى منك، وانت كلك على بعضك. انت والله تغارين من اللي انا احلى منك، وانت كلك على بعضك حلو. بوتوكس تغارين، هي الغيوره، وخلوا اللي يغير مننا يجي ويعمل زينا. هي تغار مني، هي تغار، هي هاي غيوره، هي غيوره، هي تحب غيوره وغيوره. انا اقول لك فرانكو حبيبي هي غيوره كلش، يعني قدامي عنده غيوره، هاي بنيه غيوره يعني. ضربنا بظهرنا، ما عاجبك عيني انت في حاجبك، ولو حاجبك تاتو. ويلي يابا ايش قد فكاهي. سرايا شو يا معود انت تكفرت. فس اريد عبود بن دوره، عبود بن دوره، عبود بن دوره. بس هذا اللي وراك تدري شنو؟ يابا عبود بن الدورة. امنيتي التيك توك ما ابي حظر. وانا قنفه البنفسجية، خرب اخو دينك، وانا قنفه البنفسجية، وانا قنفه البنفسجية عبود بن الدورة، فهمني؟ الاهمال بداية الخيانة. وانا قاعد يقول لي بنيه يا اخي والله العظيم ما تحبنا البنية، لا عبوده راح تحبك انت يا اخي والله العظيم معود، يا اخي والله العظيم تعبتنا البنية خرب. عبود بن الدورة اموت عليه رب العزة. عبودي يا عبودي شوف لا حل يحكي عليه والله العظيم. عبود بن الدورة افقر واحد بالبرنامج. انا ما جاي اصدق عبودي، انا جاي اشجعك. لا انا احبك صراحة، انا احبك، من حبك ناشاك.